الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر حسنان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وصفي قلوبنا ومولانا محمد أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال النبي صلى الله عليه وسلم أهل القرآن أهل الله أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام وقال تعالى في شأن حديثه مخبرات وآمرات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شكر محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد मदरसा है बाग जन्नत मुअल्लिम है बिस्मिल मदरसा है बाग जन्नत मुअल्लिम है बिस्मिल शहद से इल्म दिन है तलबा है बुलबुल शहर उसमें अल्लादीन है तलबा है बुलबुल वतन से हम क्या करेंगे मदरसा है वतन अपना वतन से हम क्या करेंगे मदरसा है वतन अपना मरेंगे हम किताबों पर फर्क होगा कब अपना